بعيدا عن الأدوية، وسائل تتخلص من الشخير بشكل طبيعي. أثبتت الكثير من الأبحاث والدراسات أن أكثر من 45% من الأشخاص البالغين يعانون من الشخير خلال النوم. كما أثبتت أيضا أن 75 منهم يعانون من انقطاع النفس أثناء النوم، وهو ما يصيبهم بأمراض القلب والأوعية الدموية وغيرهم، وقد يلجأ الكثير لإجراء العمليات الجراحية للتخلص منه. ويمكن الاعتماد على طرق عدة للتقليل من الشخير أو إيقافه بشكل طبيعي، ومن ذلك النوم على أحد الجانبين لمنع اللسان من أن يسبب انسداد في الحلق مثل ما يحدث عند النوم على الظهر. وإذا كان النوم على الجانب يعد أمرا صعبا بالنسبة لك، فبإمكانك الاستعانة بوسادة توضع خلف الظهر. ثانيا أيضا فقدان الوزن يمكن أن يساعد على إيقاف الشخير لدى أولئك الذين بدأت هذه الحالة بالظهور لديهم عقب اكتساب وزن زائد. ثالثا كما عليك التقليل من شرب الكحوليات، لأن شربها يمكن أن يجعل الشخير أسوأ بكثير من المعتاد، حيث إن الكحول يقلل من قدرة العضلات في الجزء الخلفي من الحلق على العمل. رابعا ويمكن لنقص النوم أن يلعب دورا كبيرا في زيادة الشخير، لذلك يجب الحصول على القدر الكافي من النوم. خامسا تغيير الوسائد، يمكنه أيضا أن يساعد على تقليل المواد المسببة للحساسية والغبار الموجود في غرفة النوم، والتي هي عوامل مساهمة في الشخير. وإذا لم تكن أي من هذه العلاجات الطبيعية أو المنزلية ناجحة وفعالة، فمن الضروري حينها استشارة الطبيب المختص. لبرنامج صباح دجلة، سورة السراي.